يا خليلي كلماتك اتمها حفظ المعاني من محب سائغات عاذبات في المباني. يا خليلي حسرات من فراق الفتيان طالت الشومة فينا عن ليالي المؤنسان. بت في طيب وبات في سرور وتهاني أشعلتني في فؤادي بسهام الهندوان. رب سلم من فتاة أخذت مني جناني ونهور جاريات في بساتين المغاني. وحدائق تتباهى مثل روضات الجنان. يا نديمي خذ وصاتي واكتمن سر المعاني. شر للعيس وأدلق لقفار لا تواني. وابلغا عني شيوخا هم منادى في زماني. وهم الأشبال حقا حبهم وسط جناني. نعم ابني وعظيم وانيسي في زماني. ذا سليمان وسيف هم كسج في مكان. كلهم أنوار فكري وهم كف أبناني. طال ذكراهم بقلبي عن بعدي والتداني. لست أسلوك الطعنهم لو جفاني من جفاني. بهم نلت منائي وهم نيل الأمان. أشرق السعد بدهري أن أراهم بالعيان. ولأسفاري دليل لست حرا بالمهان. أطلب العز جمالا لا لأصحاب الجبان. وبمحمد وثبات بين روضات حسان. وقصور شامخات وعتاق يسعداني. قد عددت لكفاح للعدى مسومات. وترى الأنهار تجري بين روضات حسان. فإذا امتد صريخ معاني بالصوت عاني. أسرقت فيل المنايا لبعيد يظهراني. وترى النقع كراد أو كبرق فيه تاني. من أبي عشر وصمع والمعادن ترمياني. نحن من يزكو فعالا في جميع الاقتران. فإذا هاجت رجاها نحن قطب في الشئان. لا نطالب من خصيم سالفات في الأمان. لا ندوم العقب فينا لخصوم يبليان. فاسأل الأسلاف عنا لا بأيماء البنان. فلنا أصل قديم من قريش خذ بياني. كم تقلدنا سيوف نقمع الخصم المعاني. كم ركبنا الخيل قهرا وتركنا الخصم فاني. كم كسرنا من ألوف وصفوف يرجمان. كم طردنا من ليوث وهدمنا من مباني. يا خليلي اصغ مقالف ذراعي قد شفاني. من مجالي وارتجالي يا خليلي افهماني. لست أحصي من عهود إذ نذير الشيب جاني. وأرد يا بلدني وزماني قد جفاني. وأنا أثني صلاتي وسلامي يشفعان لبني هاشميا ما له في الكون ثاني. رب فاغفر سيئاتي والذنوب المخزيان. يوم كشف الستر عنا وجرائم يفضحاني.